بان لك هاد السبسي؟ كتعرف شنو هو السبسي؟ ما كتعرفوش؟ لا، شنو سبسي؟ اه، هذا واحد عود ديال الند كيبخروا به الدار. مسكين بابا ما عرفش السبسي. السبسي واحد العود ديال الند فحال هذا، كيشدوه، كيشعلوه وكيخشيوه في مطيشه. قلت لك الله يعفو عليكم. مسكين هذيك. انا تليفوني انس. كيتشارجي، يلا داروا تشارج. فريدة، انا ما عنديش معاك، جمعي قلوعك واخا خرجي عليا من داري. ارا لي تليفوني انس. جيب التليفون ماما، تجيب التليفون. مريم. بابا كيشبه انس، هي انس بوغوس، هي بابا بوغوس، وتليفوني هو انا. بلاتاي رديتي البلاتاي. باش باتي؟ اتاي. بغيتي اتاي دوك؟ اي bon، كلشي بغيتي، كلشي بغيتي. تليفوني انس. بدل ما تمشيش اتاي. اري لي تليفوني. انا كغير لا. انا كنت كنلعب. اه يا انس، الله يرضي عليك. ولا الاستاذ الصوني ليا، ما عرفتش. اشنو هما يبقى غدا؟ اشنو هما؟ بغيتي هذيك اللعبة ديال الطوموبيل، ما تقدر ندخل. والله لا عييت بالله. فاطمه، نمشيو حتى لغدا ونجيو. لا، جلسوا. نتسحروا ونمشيو. اشنو هي؟ كنتسحروا ونمشيو، الدنيا راه وليتها مشقلبه. إيه، انا مش قلبه بالله. فين تمشي؟ هي كاين بتموت تماك. فين تمشي؟ كاين بتموت تماك. صلح لي. اش قلتي ساره؟ أستاذ، ما عرفتش علاش. يا حبيبي يا الو، بخير. اه، راه خاصك Doliprane. هضرتي مع مصطفى راجلك ولا انت هضرتي مع الاستاذ؟ شنو قلتي لي؟ فهمي please. ديروا تشارجا، ديروا تشارجا. انت شنو قلتي لي؟ في الصرف. لا يتفرقع. حيت صونا لي، نعم. حيت لقيتو صونا ليا ما جاوبتوش. شوفي، راني هضرت مع سميتها. ويلي، قال لي بابا شعرك موسخ. او يلا فقتي قدام. ويلي، قال لي بابا شعرك موسخ، قال لي شعرك بابا شم شم، ما بغاش يشم. ما تكذبش يا بابا، الا شميتي واخا تقولوا الله يمس المشكل، شم شم. واحد في ديك الشاب سميتو بابو شنو. يا فاطمة. عاود شم، لا شم وما تكذبش باك، شم. ما تقولش السمية ديالها. خليها قول. ما عرفتش سميات. سميه. تشرب الحريره هكا بابا. سي محمد، خليها ناس مسكين، خليه. ناس؟ اتاي ساعتي ما تنسوش الله. قال لك بابا سميتو بابوش، الشامبوان سميتو كاب هير. وي على كابا، هاي هاي هاي. والله حتى كاب هير ديال شركة معروفه، اللي عطيتك غسلتي بيه داك النهار، كي جاك؟ ولا لا، تعرف انا بالموليف ودوب داك ديال القريبة ديال البيض. فين هو بابا؟ مهمتي الا غسل لك شعرك كي داير دوب، الناس اللي كيعرفوا دوب كي داير ديال البيض وبالموليف ما هذيك. اما هادشي ديال الاسماء، هذا بالنعناع، هذا ما عرفتش، خرجوا لكم مع شعركم بنيتي. شو هاد؟ ما جبت شي اسماء اخرين ديك. كاب هير، شامبوان كاب هير ابا، كاب هير. من انجليزي هادو ولا منين؟ هذا. الكاب هير. واحد شوية التمر بنيتي، الله يرضي عليك. الا كانت عيانه ودابا ولات مزيانه، مناش؟ الحريره. اه. وقول قبيلة قلتي لي مزيانه ودابا عيانه. لا، قبيلة كانت عيانه. خلي هادشي تا غدا. اش غدا؟ راه نمشيو بحالنا، اش غدا؟ لا، ودي معايا نقاد. لا ماما، باتي معايا، لا غتباتي. لا لا، وهاد ال potager غنخليه هكاك. باتي تغدو نمشي نفركو لك انا، نقي لك الدنيا ان شاء الله. لا بنيتي، بلا ما تسمحني راسك. انا اصلا ما بقيتش حادقه. صحتي ديتي عليا فاش كنت صغيره. كنتي حادقه الصراحه، دكان حطك على الجرح يظهر. حلفي. والله. ناري، قول الحقيقه. صغيرة وتحك الماعن وتقاد. كنت حادقه. فدابا اللي ما بقيتي كديري والو. غير اللي داروه قبيلة المراحم هي كتكمل فيه دابا، يلا. قولي جوج كلمات، واش غتمشي ولا غنعسو؟ ايوا نمشي. لا ما تمشيش، مستحيل تمشي. الا كنا نعسو داك الشيء ندير ليه شي حل. نعس ليه. خويا. داك الماء بغيتو. لا ما غادي. ها. الله يعطيك مصيبه، هاكي bloque، دخلت وحده وعيراتني، حرام عليك اختي تعايريني والله. ضروري من حلف بنتي ال live، ضروري شي يعايرك وشي يشكرك. حلف. هذه هي سنة الحياة. دخلت بابا وحده وهي تعايرني، حرام عليك عايرتيني، دابا انا راه بلوكيتها، فين تسمعني؟ بغات. ها. بغات تقرز قلبها مسكينه. اجي نقول لكم واحد الحاجه، التليفون حالته ايامه. واش يلا كتفطري؟ لا انا ما فطرتش، كنت معصبة وما فطرتش، ما بقيتش عاقله. فطرت ماما؟ فين فطرتي يا بنيتي؟ فين ما فطرتيش؟ بغيتي ليني نجيبهم نسخنهم لك؟ لينين؟ لا بغيتهمش، ما عجبونيش، درتي محاتهم. لا والله انت زوين. لا لا مزوين بابا، بصح دوك لينين ملي دارت ماما زوين. زوينين. ما في ما زوينينش، قالت لك ماما صوبات لي لينيم. زوين مسكين. بالسردين، حيت انا مريضه فيا فقر الدم، قالت لك باش يدير لا لا حالتهم، دارت فيهم الفلفله حمراء، والفلفله حمراء كتعطي الحموضيه، الفلفله حمراء باش غادي تعمريها كتطلق الحموضيه في ديك الشعرية ال vermicelle، وكتطلق الحموضيه في ديك اللون. الفلفله الحمراء ما خاصكيش ديريها والله، ولا تبغي ديري زعما طريفات الحامض مصير وداكشي، لا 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 لا، خاص يكون داكشي معلك وبنين، والهريسه تكون حارة. ها. تتسحروا ما تتسحروش. اصلا لينيم دابا كيجيو خايبين، خاصك تشكريها. ما نشكرش ماما على شي حاجة خايبه، ويلي ماما عارفاني هاك. ماما دارت الحاجة مزيانه نقولها مزيانه، دارتها خايبة كنقولها خايبه. المهم كليناهم. كليتوهم نتوما ماشي انا. بابا مسكين ظريف وقابل عليك اللي الوقت كياكلها. ويختم معاقه. الله يلعب عليك. تزوجنا 38 عام عاد قبلت عليك. انا بنيتي ما تجيش هي باش تجي باش دار. عمرك ما تذكر السين. ها؟ ما تذكرش السين. ما بغاتش يفهمها، خليه ياكي. 33 عام ديال الزواج. ماما قالت لك ما تذكرش ما تذكرش. حقيقة. انا والنهار. دارنا عندهم حساسية من تجبدي لي من العمار وتجبدي لي من السن كتجبدي عليهم داك السن والحسابات والحالة المدنية، با كيتشوكا. ماما كتور منه. حتى واحد ما كيجبد العمر. شي سر هذا، شي سر. هذا سر ما يعرف واحد. هذا سر قالت ماما ما يعرفوا حد. ايوا شتو، ها واش شتو السعيديات علاش قادين؟ قالت لكم هذا سر ما يعرفوا حد. وصار في فرشوك عندك ساره 37 عام. ومالي اختي عندي 37 عام وافتخر، 37 عام وكتبان عندي فحال عندي 17 عام. بابا شحال عندي من عام؟ 32 عام وثلاث شهور بسمني. 32. قال لك بابا 32 عام، خاصك تجبد عمري. 32 عام وثلاث شهور، عندي 37 عام وثلاث شهور. ها؟ لا. 32 عام. ها؟ 32 عام وثلاث شهور. واش بغيتي؟ نكتبو. لا ساره شنو درتي مع بابا؟ قال عندي 32 وثلاث شهور. لا اختي عندي 37 عام وثلاث شهور، بقات لي غير غادي 37 عام وثلاث شهور، بقى لك عامين ونص على 40 عام. ايوا موتي. ها؟ قالت لي بقى عندي 37 عام وثلاث شهور، بقات لي عامين ونص على 40 عام. الا وصلت 40 عام نتسمى شافه. لا لا يلا غتبدا الحياة. شحال بقات لي على 40 عام؟ بقات لي 40 عام ولا بلاتي بابا. عرفتي خصني ندير الدعاء 40 عام. شحال بقى لي ندير الدعاء 40 عام؟ بقات لي 6 سنين، لا 7 سنين و7 شهور وندير الدعاء ديال 40 عام. اللهم اني بلغت سن 40، ياك هكا كيقولوا. انت قريتي يا بابا الدعاء؟ كاع ما قريتي. ايوا دير rattrapage، قول اوله واخره 40 عام. ولا وقفه دخت. شكون هي؟ ماك واقفة مريم، دخلي ريحي. هو دخت. عزيزه على انا كتبقى تشوف فيا ياك؟ بزاف بزاف. عزيز عليك بزاف. ايوا مزيان، الله يعطيك الخير. القلوب عند بعضها. حتى انتيا عزيزه عليا بزاف بزاف. باقي الحيرة. هذا السي محمد. غير هاي انا ضربت هيا، هذا هو السحوري بركة. علاش؟ صافي يا يلا نوجد لك واحد الشيوه السحور واعرة. كيبغيو والو الطبوخ. شكون؟ صافي. طابت. 12 هادي. طابت الحوته في الوقت وجات زوينة، ولكن ما كلاها حد. وبابا عجبات. واسمو سميتها؟ الدوراد. الدوراد زوينة. الدوراد امون بالشيحه امون والدوراد، الدوراد هذاك. بابا قال لي علاش خديتيها غالية؟ قلت لي لا، جبت فيها 2 كيلو ونص، باعوها لي ب 170 درهم الكيلو. بابا بقى كيغوت عليا. غالية، غالية، قال لي غالية. علاش تاخذيها بهذا الثمن؟ 170 هذاك هو الثمن نيت، رخيصة. راه 200 250. علاش سماو الدوراد؟ شنو الدوراد؟ فهذاك الخط الذهبي. وما كلاها حد. الحمد لله. قال لي بابا علاش درتي؟ حيت دابا حنا رمضان ما عندناش مع التغلاق وداكشي. بابا الاكلة المفضلة ديالو في رمضان هي الحريره والتمر وشباكيه. وشباكيه. صافي. هادشي اللي كيحماق عليه. والبطبوط. وفي السحور كيعجبو البطبوط والبغرير. اما فاش كنا صغار، اما فاش كنا صغار البنات، كانت ماما كتحك لينا الليمون مع خيزو سنيده. والقرفه، وكدير الخص مقطع مع الليمون وكترشو بالقرفه، وكدير طاجين ديال الخرشوف واللحم والزيتون احمر والمصيه. هذا عاقلة عليه انا. وشليل. وشلاضات. وملي كنتفيقنا ناكلو كنعض صبعي. لا ان شاء الله. المهم قالت لي داك الشيء، قالت لي ما ديري حتى حاجة في بالك وكوني بخير وعلى خير وان شاء الله. قالت لي بلا ما نقول لك اش قالت لي، ولكن ان شاء الله داك الشيء كيبقى. عجبني الحال انا ملي دوات معايا وقالت لي شي هضره عجبني الحال، قلت لها ان شاء الله. ايوا راه حتى بابا الزمرده كاينه. راه قالت لي، قالت لي راه كتطلع في الضيف، طلعت قبيلة، ولكن كاع ما تحاب انا واش كتطلع، حتى قالتها لي بلا ما نجبد السمية. الله يخليك وجه البركة. عجباتك؟ نصوب لك البطبوط اللي كيعجبك بابا. شبعت. المهم تهلا في راسك نتايا. هاد الدرين وديت صحالك تثبتينا. فهمتيني؟ وديت. شنو نوجد لك؟ ورد البال لراسك. عطي على الحريره، شوفي. وكون مزيان، صح مزيان وفطر مزيان. كاين هذاك الفرماجي ديال الطاسه. معاه كاين وقيلا. تهلا في راسك بزاف. باقي جبن، باقي فرماج. انا فرماج اللي باقي داك ديال الطاسه. لا لا داك مبقاش. ما بقيت ما جبتوش هاد السيمانة. لا ما جبتي ديك النهار صافي تقاده. سالا. ايوا صافي. سولتيني عليك قلت لك راه تقاده. حكا حنا ما كياكلو عندنا حد. انا بغيتك تهلا في راسك مزيان، تهلا في راسك. انت فاطمة عطية ياكل، كاين الزبدة عطية، ها الحيرة كاينه موجودة. انا متنودين هنا. غا حشمانه من بابا. لأن بابا حدانا. هاي ديك النوت. خليك جالس، خليك جالس. علاش؟ لا غنوض انا صافي. شافك حشمانه بابا مسكين، بغى يدير لك الصواب. لا خليك جالس. انت مع راجلك وانا مالي. قال لك غتذاكري مع راجلك وانا. قالت لي ان شاء الله شهر 6. قلت لها ان شاء الله. ياك ولا لا؟ حيت سولتها انا قالت لي في شهر 6 ان شاء الله. طويل. لا لا راه فرحانة والله حتى فرحانة. اش قلت لك انا؟ قلت لك راه شي هضره قالت لي فرحاتني. الباب ديال الطواليت. فهمتيني؟ شي هضره قالت لي فرحاتني. المهم دابا دوي معاها انت وغتقول لك شنو كاين. فهمتيني؟ دوي معاهم وغتقول لك شنو كاين. هاي هاي على مريم طاح عليك السر تبارك الله. oui راه هضرات، عيطات لها عدوزتها اليوم وعيطات لها مرت شكون هي ديك الاخرى؟ لوستي لوستي. لوستك صافي. بقات كتبكي، قالوا لها شي هضره اثرات فيها من الصباح وهي كتبكي. فرحاتني. هذوك دموع الفرح. هتشاركي مع واش نقولها للبنات دابا؟ اش غتقولي لهم؟ داكشي اللي قالوا لك. لا قولي شوية طالع ما غاديش يبغي. ولكن خاص البنات يعرفوا. لا لا هو ما غاديش يبغي، انا خصني نعرف. هو قال لي قولي قولي، ما قالش لي قولي، ما نقولش، ما نقولش، ما باغاش نقولها. خلي البنات تما يفرحوا معاك. لا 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 هو ما غاديش علاش؟ يبغي، هو ما غيبغيش. هو ما علاش؟ غيبغيش، عارفه انا ما غيبغيش، غيتاثر وغيتقلق. نشوف غتزوجي في شهر 6. شكون قالها لك؟ اختو اللي قالتها دابا طالع. يلا ما بغيتكش تقول لها، خليها مفاجأة. راه هو ما غاديش يبغي، انت عارفه هو ما غاديش يبغي يدير. ساره خليها على خاطرها، انا مخليها على خاطرها. شوفوا الدريات، ها هو بابا غيمشي هو وماما غيخرجوا دابا ياكو، وانا ومريم نقدروا نقولوا لكم، نقولوا لهم التلميح صافي. المهم الا كان هو بغا، الا بغيتي يقول لا صيفط لها قلب، نشوفوا القلب راه الا غادي بغيتيني نقول صيفط لي قلب. ما بغاش. شنو نقول؟ ماشي دابا تيمشي بابا. صافي. الغدا. صافي ان شاء الله. لا ماما جلسي، لا ما غتمشيش ماما، لا ماما، لا ما تمشيش، والله ما تمشي. الدريات شوفوا ماما غادا، كنا غادي نصوبوا وقع شي حاجه، جاو عندي الناس بزاف، كنا نصوبوا السلو داك التخربيق، حيت ماما صوبات وانا كنت déjà مقديه التقديه. ماما ما بغاتش دابا جات تعاوني في ديالي وداك الشيء. دابا جات كتجمع داك الشيء ديالي وقالت لي غدي عندها لدارها وتصوبو، قلت لها لا انا غادي نصوبو في الدار، حيت ديال ماما دارت فيه كاوكاو وانا ما عنديش مع كاوكاو. تنبان معصبة ياك؟ لا كاوكاو زوين. لا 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 ما عنديش مع كاوكاو ماما. سولي البنات. يا الشريفة سيديكم، شوفوا وقعوا شي حوايج اللي غتبكيو، راني حطيت لكم في الفيديوهات، لان جات عندي واحد السيدة، لانني انا نعاود لكم شنو وقع لها دابا شوية غتبكي وطيحوا الدمع. انا نطلبكم طلب واحد، الفيديوهات اللي حطيتهم ديروا لهم قليب و commentaire دعوه الخير باش الناس المسؤولين والمحسنين يدخلوا عند هاد الناس. راه لا تفرجتوا في داك الفيديوهات اقسم بالله الى خاطركم غادي يضركم. انا غنزل ال live دابا ولدي 12 و 9 دقائق، يعني خاصك تنعس. oui عند بابا. صافي انا غادي نديك دابا transfert عند باباك، غنبارطاجيك معاه في الواتساب. صافي بارطاجيك، صافي انا ندير البلو، انا نصيفطك عنده، انا نطلع ال connexion، نصيفط لي message يطلع ال connexion، غتمشي par واتساب. غادي نمشي recommande. واش كتخربقي الوالده؟ شوفوا الدريات، سمعتوني البنات؟ كاوكاو تيدوخ، oui كيدوخ. شوفوا البنات دابا قلت لكم غادي تدخلوا الفيديوهات اللي خليت لكم جوج دابا، قسما بالله غيضركم خاطركم. انا شوفوا وجهي كنبدل، وماما وجهها مبدل، وبابا وجهه مبدل، ومريم وجهه مبدل. كون شفتوا ديك الحالات اللي كانوا عندي فيها الناس كي جاو كمريم الناس حالتهم مساكن دايرين متاثرين، بقاو فيا انا، بقاو فيا الاخرى. انا الاخرى بقات فيا. انا الاخرى بقات. قالت لك ما عندها مكانه ديال القلب وتلقاو لها الشفاره البارح، راس مالها 4000 ريال، سرقوا لها 4000 ريال وضربوها المكانة ديالها. انا غنفتح ال live دابا même pas 20 دقيقة، غير دخلوا الفيديوهات وتفاعلوا مع ماكا باش يوصلوا الناس المسؤولين. انا ما بغيت منكم حتى شي حاجة، غير قليب و commentaire صدقه لله. الا ما قدرتيش تصدقي، صدقي قلب و commentaire و partager، غادي يضركم خاطركم الا شفتوا دوك الفيديوهات. يلا عطوني 20 دقيقة ولا 30 دقيقة وانا معكم في ال live.